هلاو، تعالوا ويانا بطلعتنا بيوم مشمس ويا 5 أطفال. أول شي نبلش نحضر أغراضهم، كل واحد شغلاته بجنطته. دائما آخذ وياي شغلات الإسعافات الأولية، واقيات الشمس وبعد الشمس، الأكل. هالمرة قلنا ناخذ شغلات تصير بسرعة، وهاي حطينا الشغلات اللي ردنا نشويهم. وهنا أنا بلشت بروتيني مال شمس، ما أحب أخلي مكياج هواية، بس أخلي شغلات تحمي من الشمس وتنطي لمعة للوجه. أكيد مسكارة ضد المي لأنه ما كان بيسبح. وهنا أنا أخلي يعذروني كل خبيرات المكياج، لأن مرات أحب أخلي المكياج بإيدي. وهاي صرت جاهزة، عنه الكل جاهز قبلي بساعة. هنا سلام تسلق وحط الأغراض مالتهم كلهم وانطلقنا. طبعا بالطريق واحد يقول للآخر نصي صوته، بس عادي احنا دا نسمع أغاني ومستمتعين. وصلنا على المكان، المكان كلش حلو، صاير على مي وبي أماكن شوي همينة، بيها حتى مكان تقدرون تشترون شغلات، وبي أماكن مثل كواخ واحد يقدر يستأجرها. فهاي فرشنا وحطينا وحضرنا، وأولادنا الصغار راحوا أصلا يدورون على السمك. سلام بلش بالشوي وكان كلش فرحان بهاي الشواية الجديدة اللي ماخذها. الأولاد البقية كانوا يلعبون شوية طوبة، قسم منهم دا يشمسون وقسم بعدهم دا يدورون على السمك. وهنا سلام وابنه الكبير سووا سباق، وأكيد سلام ما فاز. أحب أمشي حافية. وهنا الصغار دا يشوفون شنو أكو أنواع سمك، وسلام بلش بالأكل. ورت شوية مشيت وابني وقع. وهنا خلصنا ورجعنا للبيت وكلنا كنا تعبانين.